Hej och välkomna. Jag har inte gjort så många videoer. Men det här är en. ما يوتيوب لقينا روي مان واكل Jag sitter på en låt. انا دوبا لك ابوك لو جيم ويوتيوب كيسه ما يجيش على جيمين وين دندو الله مش فاين يا انتو تجدون تصدقوا يا رمس Jag måste bli klar. alla kommer säga du nu du borde ducka du led du kommer leta annat land du vet inte som jag använder det här håll du jävla nu är det ditt nu är det en och en du förstår nu du sa va man ska bara hoppa man ska också ducka och hoppa något duckade super easy ده jätteenkelt gurigaan oo dhan laga dhiginay baya kulli gaashka maya haaqi kala soo qaatamay kulli yalla qof fadhiga qolka fadhiga nalo gaway kaale YouTube maya may waa jibina Det var lite, jag kan inte. jag ska hoppa och ducka du hoppar kolla va Ja! Måste du kolla mig? Nej. Nej, gå. din rumpa är Wow! alltså din rumpa är fullare nu Åh, käften, jag brinner inte av det. hon är jävla nu انت قاعد ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ومن يرغب عن ملة إبراهيم sitt nej inte sitt ولقد lie اصطفيناه down Lie down, snabbt. في الآخرة لمن الصالحين إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا نذكر خنجروفه
Brukar jag säga sådär när vi تلك brukar göra videos? أمة قد خلت لها ما Men jag alltså du. كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل Vad ska jag göra? والأسباط Nej, din idiot! موسى وعيسى Alltså fan hon är hållet jävla nu. Det är du som är jävla nu. Varför stängde du ut det? Bli ett lag. Din jävla. Du svänger inte. Det är du! Men det svänger inte. وأيوب يمض إيمانه يا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مسلمون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت Den här jävla videon. ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون Vad ska jag hoppa? سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون ولئن أتيت الذين بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم الظالمين الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا الله جميعا إن الله على كل شيء قدير ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا
عشان رسولا تجار فيك منكم يتلو T-Rex, عليكم you are a آياتنا T-Rex. ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم Sì, ducca, ducca, ducca. Sì. Sì, ducca. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه قلت أنا مراد الكتاب هاردي. أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف العذاب Yes, intelligent, yo, stick, jump. Hoppa, dive. Rädda dig nu, vet du. Du vill säga tack. Men okej, om jag säger tack, men kan du inte bara gå nu? Alltså vadå? Jag kommer hjälpa dig någon gång. وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم Du svarar visst. والذين آمنوا Du أشد svarar visst. حبا لله Du är den som ولو fick يرى lite visst. الذين ظلموا إذ يرون Alla min العذاب tur, jag vill أن vinna. القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين Vi har 20 gånger. Jag ska kolla vad de sa. وقال الذين اتبعوا لو Hurra, hon vill säga hurra. فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم Timons, alla sin ska ut. Du förräder början, sista minuten. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات Ey, الشيطان come on. Alltså du din jävla noob. إنه لكم عدو Ha, yeah. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء Den sista minuten, 15:00. وتقولوا على الله ما لا تعلمون وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا